هذه بدراهمك ما تلقاهاش الهاشمي. Avec ton argent و شوف ال menu du ما jour. تفرهدش. هذا تولي 22 ans ضرب وحده هكذا كريم. C'est bon, c'est réglé. هذه تولي 22 ans ما تكبرش فيها. يا خالي يا خالي يا خالي، هذه يا يحيى professionnel تاع شلاضه. تاع المأكولات يحيى، الله يبارك الله يبارك. سعيد سعيد. سعيد الحاج. الله يبارك. Chef service. كنت سعيد الحاج ما نقول لك. يا سعيد الحاج او راه باباها، باباها بابا هو المنظم. راه يوجد شلاضه سعيد. بابا هو اللي ينظم. تا مدي parasol جاي parasol راجل بيجازي. هذه وتسقهوى معنا بالسد ان شاء الله. تجيبوا ما تضرب فيها السردينه، تسمع فيها كيما راهي ترنن. Oui. تقلبها. اي شغل خوليو. راهي ولا غير تهدر كاع. خوليو كنيسياس راهي. هذه تهدر صح. بصحتكم. الله موشتي يا خويا، الله موشتي. رنا رنا فيها رنا رنا. C'est de la bonne qualité, hein. حيرة تاع صوندو ولا تاع بلاطو ولا تاع تاع les falaises. تاع les falaises، الله يبارك. تاع la Chandelle تاع plateau. Les falaises. Les falaises. اليوم عندنا واحد المنيو يا عزيزي. واش منو كاين؟ مانيش. عندنا la crevette royale. ال merlan. عندنا du merlan، petit merlan هذا. Sans chouk. الزبده. ال merlan sans chouk. Voilà، عندنا la dorade. La même chose. عندنا la dorade، la petite dorade grise. ما نحبوش الشوك. وعندنا les espadons خويا، هذو تشوفهم les espadons. علاش الشوك ما نخدموهش؟ Les espadons هذا لازم تشوفهم خويا les espadons. Voilà. راهم شغل سيديات. ولا la grise، la dorade grise، la crevette راهي هذا وين خرجت. هذا وين خرجت. Voilà sardine amuse-gueule juste pour Bien épicée. Ah oui, bien sûr. والطباخ شكون طباخ؟ L'équipe كاع. الله يبارك. كاع كامل هنا كاع. هنا c'est كامل هنا. Polyvalent. لا polyvalent، اللي يطيب ياكل، اللي ياكل يطيب. والله صافي خويا الهاشمي، هذه c'est la véritable تاع عين طايه، هذه خارجه منا من عين طايه. جد. بوردليزا. بوردليزا وشنو تخرج في زموري. Voilà. Parce que le port في زموري، mais c'est la sardine تاعنا. حنا dommage لو كان عندنا ال port خرج هنا. كيفاش في قلب la sardine تاعنا؟ يعني لا لا. فيها الزيت، فيها الزيت. طلع في زبوري يقول. فيها الزيت. بيبي. الكوشه هذه ما تاكلوهاش؟ هذه روح انت ليك كيف نكلوها، انت ليك راهي مفتوحه اش فيها تاكل تعولنا ارواح دار خويا الهاشمي. الله يسلمك. روح خويا الحطب كاين. ودوكا واش كاين هنا؟ نشوف السردين وجالي مليح. برك السردين، نبداو بالسردين من بعد on essaie برك le petit merlan. Oui. Juste نشوفوا كيف الطياب تاعو مع la farce هذا petit merlan على بالك هاي. شوفوا برك parce que هذا النار لازم نار قليله. و mélange كاين. Maintenant, on attend maintenant les entrecôtes. الله يبارك. Les entrecôtes, ils vont arriver. وبعد درنا les espadons. نديرو و les invités هادو كيفاش؟ Les invités. تاع وحده. الله يبارك. اللي عقب طريق يجي. هي تفضل. مرحبا بك، مفتوحين. الله يسلمك. كنت لاخر الله يسلمك. بحر الوقت بحر الوقت. انا راح نشوف les invités دوكا. Voilà هم les invités باينين، هادو حومه جيران الحباب. بصحتكم عليكم حاج، بصحتك. غير سردين. سمير اسامه ما عمش يعيط لك. اكلي. ها oui، بصحتكم. راني نسمع لنا. Oui. La. véritable هذه بالزيت تاعها la mouchetée، هذه c'est la mouchetée، voilà هذه خانه. لازم له les épices، شوية راس الحانوت، شوية كمون، شوية فلفل كحل، بالك les épices هما صح. d'ailleurs داروما كاين le goût تاع السردين، فيها un goût تاع الاخر صح. والدراري هادو هذا اسمه الحوت هذا؟ هذه c'est la dorade grise، هذه dorade، هذه تروح حط الحالية والفرد، حط والفرد ومن بعد انا هيا خلاص، ومن بعد le petit merlan. ال petit merlan نستناو فيه. من بعد le petit merlan هذا طياب وحده. نستناو فيه petit merlan ولا petite dorade. انا سي محمد نتكاو عليها انا والهاشمي، هو عم بالك هو يصور. انا رايحين جاي لي ملي كاين تكتشوكه، دوك نعاودو نولوا l'équipe. انا الحق عندكم صحاب تكتشوكه هنايا ما bien préparé، الله يبارك. شنو اللي مثلا bien sûr. الله يسلمك. شباب كريم ريح. بصحتكم. ريح تاكل ريح. plaisir كي راك معنا يا خويا الهاشم. الله يسلمك. والله العظيم غير شوف. الله يسلمك. كان نبغيك بزاف هذا كي نشوفك و surtout عباك انا في la page تاعك في branché صحيت. الله يسلمك الله يسلمك الله يسلمك. والله la page تاعو نموت عليها. الله يسلمك. parce que كي تدخل تلقى ذاك حاجة ما شاء الله. la page مخدومة spéciale les souvenirs. البلاد تروح لبلادهم. voilà هذيك اه عشعشه. الشباب تاعكم كاع شفتين. الله يسلمك. الله يسلمك. الله يسلمك. الله يرحمه قراني 69 كي تضرب باباه قراني. صح. هذا كم بلاصة حطها وحدها مع تاع الرياض. الرياض. الو. هنا عندك الدجاج. oui. هنا عندك القناين. oh oui. عندنا القناين. c'est du vrai lapin. هذو الدجاج. oui. هذو القناين. oui. وهذو القطوط. اوه البراك البراك. السماس. معايا اخويا احفظ احفظ اخو. يا خويا الهاشمي والله راك عاجبني خويا الهاشمي، والله غير راك عاجبني، والله غير راك عاجبني. الهاشمي ما على بالناش مجنون هذا الهاشمي. هذا هذا كم بعد. هذا والله هذه الكبده تاع القنين. هذا لا لا هذا قط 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 قط. هذا قط. هذا قط شارف شارف. طول عنده مليح. هذا هذا ما على بالناش. ما على بالناش احنا كنا وخلاص. هذا خلاص هذا كبور بيه طيب. خضر ينتكل. وما فيهش العظم ما فيش. لا لا. اسمع ماشي الركبة تاع الكبش. l'équipe انا داير فيها bon pique-nique. pique-nique ما يتعاودش بيكنيك هذايا. كاين حاجة حبيت نقولها لكم سمحوا لي. oui. par rapport l'année passée نترحموا بزاف على رشيد مامي الله يرحمه. الله يرحمه oui كان معنا exactement oui. الله يرحمه برحمة الله. غالب ربي يرحمه ان شاء الله. هكذا l'équipe ونعرضوا راني معاهم راني نطيب لهم cuisinier والشيف تاعي خالد. ويا الهاشمي bon هذا c'est la dorade la petite dorade grise. voilà très bien. voilà راك ندورها bien. هذيك خويا الهاشمي. voilà هذا c'est le merlan le petit merlan. très bien. le petit merlan. وهذيك c'est la dorade grise la petite dorade حلوة بنينه هذه. voilà دورها خويا الهاشمي غير. هذه اللي يعطيكم الصحة. بارك الله فيك خويا. bonne journée oui bonnes vacances. voilà وريحتك. L'équipe Alsace Pardon هنايا هاوليك، ومازال la crevette راح يجيبوا la crevette، والجماعة راهم صحتهم، راهم طالين. Voilà، عندنا les champions du monde، عندنا les champions d'Afrique، وعندنا champion d'Algérie. الماكلة في الافاق. ها voilà، هام l'équipe كاع هنايا، هام l'équipe هام طاليين très bien. هاي l'équipe، deuxième équipe هنايا طاليين، وكي تاكل تشبع طيح قاعدة شوية في ال gazon عند اكلي. Oui، لا الله يا شاب، الله يبارك. هلا حقراه حقراه. الرياضة مطفين التليفون. الغاية انا السومه لا هكذا رانا في بني عشاش. لا دوكا spécialité الحوت، شوف les variétés تاع الحوت. Oui. هنا عندك la dorade، هنا عندك le merlan، هنا la même chose la dorade، دوك يجي l'espadon. هذه هي. رمي في الكوش، ارمي. Voilà. خلصت علينا بالخبز يا الحاج. صح، خلاص بالخبز. هذا هو الصحن، هاو الخبز، هذا هو، هاو الخبز. نوض بكري، نوض بكري، نوض بكري. الخبز. قارص برك. والله ما crise عليك، راك هنا كي لقيت الخبز. يحيى ما crise في عين طايعه. غير زيد ريح ريح ريح، كولوا كولوا، وراها شوفي شوفي ريح. هيا بسم الله، هم مازالوا ما جابوا. هذو les CD، راكم تشوفوا هذوما les CD MP4، voilà. بس نزيدوا وحده من لازم نصورهم. Oui، صورني حتى معاهم. Les CD MP4. يا مريض يا Oui. يا مريض. باباه يا باباه يا باباه. باباها وخذها طلها وانا طلع. هذوك ليا. باباه جيب له كرسي، جيب له، جاب له كرسي، جيب كرسي كريم ريح. Good good. الكرسي هذا 200 كيلو. كل في الظلمة تاكلوا هذا. اسامة مازال ما لحقش الحوت واقيل. مليح الخبز، مليح مليح الخبز، كل الخبز موسع كل شوية. الدنيا كاع بني على الخبز. انا باباها صباح العشية، صباح العشية نجري على الخبز. و espadon ما ياكلوش espadon. ولا ماشي. Même la crevette ما ياكلوش، même الحوت. يضروه كاع. والقنين. الخبز برك. خبز باقي. يحب غير الخبز. مشوي. مشوي. كل شي خبز. هكذا مقلي كيما راك. هاي خبز هذه تكفيك. خبز الخبز. بصحتك بصحتك. بصحتك حقروك لا غالب. هذا هو ال calibre الكبير اللي existait في la crevette. الله يبارك. هي على بالك même كي تاكلها في الهاشمي هذا تعود تخمم logique. تعود تهدر خويا الهاشمي. شوف هذه تنجم على بالك، شوف شوف تنجم تغزك. هذه تنجم تغزك، شوف هذه والله تنجم تغزك الهاشمي. شوف problème في الصحراء هذه، يقول لك ال grelot الاحمر، فاهم؟ باعش باعش. ابعث شويه. خصني نشد لك. شوف يا الهاشمي. Oui. هذه تصيبها غير هنا، ما تصيبهاش جهه واحده اخرى. هذه هكذا القعده هذه تصيبهاش. هذه خالص هذه. وشنو ها؟ ها لا لا، هذه طيب شوية parce que باش تبدا تطبق. C'est bon، نعطيهم deuxième هذه. الله يبارك، شوف الله يبارك، شوف هذه انا بالك وين مصيده، هذه مصيده جهه l'océan. هكذاك الهاشمي هكذاك. اروح الهاشمي. انا نصور cuisinier باش ما بعثوهم يخدموا شويه ليه. شوف المناكش، شوف المناكش، الله الله، شوف المناكش، شوف. عمر يا الحاج، اسمع يا الحاج. هذا والله غير يخسر، جيبوا جيبوا. لا لا، باك نديروه يمكن مع الكروفات، مع الكروفات يمكن. ombré الحاج، ombré، بصح خلط الحاج، ماشي راك خلط. هذا داعوش تاع الصحراء. الصحراء هذا كيف تخدموا؟ هذا شو نمردوه ونرمدوه ونديروا له شيخ زنجبيل. الله يبارك الله. واضرب. ما شاء الله. واضرب. ولي كي العود، شتي تجري كي العود كي الجمل. Officiel. ها شوف ها ها. تقلمش صحتك. جيب حدا اخو. داعوش تاع الصحراء، البخوش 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 تاع الصحراء البخوش ايه. بصحتكم. رفدوهم في 27. بالك انت اسمع. هاي الهاشمي، هاي صور الهاشمي. هكا هات هذاك هات هذاك الباب. هاني جاي. اه ميرسي، لا والو، ما ناكلهمش ما ناكلهمش ما ناكلهمش. الهاشمي انا جبنا الشوكه يا اخي على. هاك تشوكا ب la crevette، بصحتكم. جميع تقسنا عين ضربنا بعين. زدنا شويه. زيد انا. خالد دوكا préparer le thé، voilà. Du bon thé. Voilà. هذه يشوفها عادل، يشوفها. شكون عادل؟ محمدي. عادل محمدي. Oui. يشوفها. Oui, un petit mot pour عادل. والله غير نسيت، كنت تلاقيت بك والله غير نقول لك جيت تغمس معاك. عادل والله الصباح كنت معك في القهوه، بصح والله غير ما كنتش على بالي عادي، قالوا لي واحد هنا، جيت هكذا صدفه. والله كنت تلاقيته. عادي كان على بالي بلي كاين زرده كنت نقول لك واحد معايا. بيبي ويستاهل القعده معاك. معليش، à la prochaine نعاودوها ان شاء الله. الله نعيطوا له ان شاء الله. او le thé تاع les falaises، voilà. هذا دوك واحد 2 minutes يكون واجد، 2 minutes خويا يحيى. هذوك.